مرحبا. شو هالجو اللي عامله هون؟ عن جد بياخد العقل. لك أنا فرحانة كتير. هي هي شكلها هي بريتا. ايه مزبوط، عملناها. ايه يلا روحي لهنيك دغري لشوف، بس على مهلك. ايه شريستي؟ لك هي انتي؟ شو جابك لهون؟ انت شو عم تعمل هون؟ انتي وانا؟ لا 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 لا، انا بعتبرك واحدة من اكبر معجباتي، يعني بعاملك منيح لانك من معجباتي. اذا مفكرة اني بعاملك منيح لانه في شيء ثاني ببالي فاكيد انت غلطانة. انا بعتبرك مثل اختي الصغيرة. خلص خلص خلص، استنى شوي، ما في اي شيء ببالي. بصراحة انا كنت مفكرتك واحد تاني. واحد تاني؟ مين؟ الشاب يلي بخصني، المزعج بس مهضوم كمان. ما عرفته لسه؟ سمير. سمير؟ كنت مفكرتك هو بالأول. سمير؟ لك هي شرستي؟ بعرف شو عم تعمل هي هون؟ شو هالحظ هاد؟ نحن كان بدنا بريتا هي اللي تفوت لعند كاران، بس شرستي اجت لهون. كله منك، انت اللي نزعتي لنا الخطة ووصلتينا لهالمواصيل. شو دخلني أنا؟ الحق كله عليك، أنت وصلتنا لهون. إذا مفكرة حالك كتير ذكية، ليش ما عملتي الخطة لحالك؟ ليش نطرتيني؟ لا أنا عملت الخطة. لأني فكرتك رح تستعمل عقلك وتعمل خطة منيحة، بس اللي اكتشفته إنه ما في فايدة. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.